الاسم ديالو احمد الحرمل. انه خالي خو ما. كان راجل طيب. كان يعني واحد الانسان انا نعقل عليه، كان واحد الراجل طيب. وكان مولا شهامه، مع انه باش راه جاهد ومشى للما، حتى انه راه عنده واحد الهدف باش غادي يخدم على والديه، يخدم على خوتو. يعني راه عنده واحد الهدف من الحياه، باغي حتى هو يتزوج، باغي يدير وليدات. يعني هذا هو الهدف ديالو. كان انسان طيب، كانت عنده كما نقولوا كانت عنده كارو ويعود. كانوا يخدموا به النقل. كانوا يعني يخدموا به، يعني يديو به صوالح الناس. يعني كانت هاد الشيء في الالفينات، هاد الشيء اللي كان خدام. يعني ما كانت لا السيارات لا والو. يعني كان كل شيء قليل كانت عنده. كان خدام على راسو، كان مزيان. جات يعني كما قلت لك هاد الهجره السريه. يعني كانت الناس تمشي في الألفين، كانت توصل. انا عندي في العائلات ديالي الناس وصلت وخدموا، اليوم راهم لاباس عليهم. يعني كانت كل واحد كانت عنده طموح باش غادي يمشي للخارج وغادي يخدم، وغادي يعني يلبي الطلبات ديالو. باش مشى هذا خالي، والله لا معجزه، لا اله الا الله محمد رسول الله. كانوا كان يعني ديجا كان يتهدد باش غادي يمشي. نهار اللي مشاو فيه، هو كان جاي عنده واحد خالتي هنايا تحت في اسواق السلام. كان دايره لنا العشاء، كانوا كاع العائله مجموعين. وهو جاي من سيدي يحيى، كانوا يسكنوا يعني في سيدي يحيى. جاي هو وامه واختو، جايين في الطاكسي. وما عارفش باللي داك الناس غادي يخرجوا ديك الليله، ما عندوش الخبر هو. جاو جاو فايتين من على المدينه. واحد خالتي قالت له احمد احمد، ها هما صحابك غاديين. ما داي لا كسوه، ما داي حتى حاجه. تما قال مول الطاكسي ريض وسلم عليهم ومشى معاه. يعني ما كانش ديك الساعه، ما كانش يعني عارف بلي غادي يمشيو صحابو ولا ما كانوش غادي يمشيو. ولا هذه هي المصيبه يعني باش جات كما نسميوه. هاد المصيبه مشاوت لنا 64 شخص مفقودين في الهجره السريه. مشاو لنا، مشاو يعني باش غادي يخدموا وبغاو يعني يبنيو المستقبل ديالهم. يعني اي واحد عنده طموح، اي واحد يعني اوروبا يعني من الزمان. يعني اي واحد يعني يبغي يخدم يدير دار. يعني كيشوفوا الاصدقاء ديالهم. يعني واحد مشى دار، واحد مشى يعني جاب طوموبيل. يعني واحد مشى، يعني كل واحد يعني كيبني الاحلام ديالو. ويعني مشاو يعني حتى هما يعني على واحد الحلم باش غادي يحقوه، وما كتب لهمش الله. يعني كانوا اغلبيه ناس طيبين، ناس رجال. يعني راه ما واجهوا البحر حتى انهم كانوا رجال. يعني خلاو وليداتهم بزاف. يعني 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 كتسمى كارثه هذه. كاين اللي خلى وليداتو، كاين اللي خلى مرتو في الكرش، خلى عندها الكرش. انا نعرفهم. كاين اللي خلى مرتو عندها الكرش، كاين اللي مرتو تزوجت صافي، يعني قطعت الياس تزوجت هذه 18 سنه. يعني لا اله الا الله محمد رسول الله. هاد الناس مشاو على كاب دول. مشاو 64 شخص، كاين 4 تاع النساء و60 راجل. مشاو على كاب دولو. ملي كيمشيو على كاب دولو كيدخلوا في البحر تاع الجزائر. مين مشاو في واحد العاصفه. هما انا نعقل عليها في 2002 جات واحد العاصفه قويه. كيقولوا قبضتهم لا مارين ديال الجزائر. قبضتهم لا مارين ديال الجزائر. المصيبه الكبيره انه مول الفلوكه داي الحشيش. مول الفلوكه يعني من داهم. مول الفلوكه من داهم. يعني ما كانش عنده الاساس بدوك الناس واش غادي يوصلوا ولا ما يوصلوش. يعني خصو هذاك الحشيش هو يوصل. كاين اللي مشى بمليون، كاين اللي مشى باطل. يعني ما عندوش الغرض بهم هم. وهذيك الحشيش هو ما ناويش غادي يديها لشي بلاصه، ناوي غادي يديها لاوروبا لسبنيون. تقبضت من لامارين ديال الجزائر. من قبضت من لامارين ديال الجزائر صرحت بهم في الخطابه لانها قبضت 64 شخص مهاجرين من المغاربه. بعض الناس بزاف تاع الناس شافوهم في الخطابه. دازت 4 شهور، جابوا لنا واحد ميت بانه هذا رابح الزكراوي. شكون هو هذا رابح الزكراوي؟ هو مول الفلوكه، هو مول الكون. هذا رابح الزكراوي. من جاو الجدارميه والقيد باش غادي يشوفوه وغادي يطالعوا الجثه، ما خلاوهمش. قالوا لهم اودي الجثه ما مكمولاش، ما تقدروش تشوفوها. عياو الناس باش داروا محاولات، العائلات ما خلاوهمش الجدارميه والقايد. رانا درك بقات الحوايج مختفيه، بقى بحال شي حاجه كتغطيها وتبقى هكاك لمده 18 سنه.
يعني جيتوا نتوما قبل وجاو يعني حقوق الانسان قبل، ما كانش نتيجه. علاش؟ عندنا هنايا الدوله والناس المسؤولين عارفه هذاك السيد منين جا، وعارفه كي صار المصير تاع هذوك الناس، وعارفه هذه 18 سنه هذوك الناس فين راهم غايبين وما قالوا لناش. علاش؟ يعني باش ما حنايا ما نديروا لهمش الضجه، ما نبقاوش يعني نديروا لهم يعني نجتمع مع العائلات ونديروا لهم العرائق. يعني دروك احنا نطلبوا من الله ومن الناس المسؤولين ومن جلاله الملك انه يرحم هذوك الوليدات ويرحمنا. رحنا 18 العيد وحنا معذبين، 18 رمضان وحنا معذبين، 18 المناسبه وحنا معذبين. راه لا اله الا الله محمد رسول الله. راه ما قديناش، والله ما قدينا. راه تعرف شي ولا رحنا نهضروا معاك ورحنا النار شاعله فين. واحد المعاناه كبيره اللي ما قدش تصور لك. شفت واحد المعاناه اللي ما نقدرش باش غادي نمثلها لك. يعني كما يقول لك يعني ما يحس بالمزود غير اللي مصوت به. يعني واش غادي نقول لك؟ كان جدي الله يرحمه، يعني جدي مات على واحد الامل مسكين، يعني باللي باغي يشوف ولده. كانت من ما يقولوا لهم اودي ارواحو راه تلقاه هو الاول، من ما تكون شي حاجه تلقاه هو الاول. يعني مات على واحد الامل مسكين. كان يقول لهم اللي يقول لي ولدك مات نكرهه. يعني كانت واحد المعاناه كبيره. يعني اللي كان اللي هكا في العائله ولا في الناس كانوا يقولوا له ودي هذوك الناس ماتوا، يعني يقول له نكرهك، يقول له يعني ما نقدرش نتقبل منك كلمه يعني باللي ولدي مات. ولدي ما ماتش، ولدي راني نستناه يجي. يعني واحد المعاناه كبيره اللي ما تصور حتى لواحد. دوك حنا نطلبوا من الله ومن الجزائريين. دوك حنا ولادنا ما حناش، حنا ولادنا رحنا عارفينهم فين راه. حتى واحد يعني ما يعني كان عندهم طموح باش انهم غادي يمشيو يخدموا وغادي يمشيو يبنيو المستقبل ديالهم. يعني ما داروش الغلط. حنا في 2020 والناس راها تمشي تهاجر الهجره السريه. يعني ما داروش شي حاجه نتاع الغلط. دوك حنا نطلبوا من الله ومن الناس المسؤولين ومن جلاله الملك انه يتحرك، وهذا السيد الحموشي وهاد المسؤولين كاملين باش يشوفوا لنا الحل لهاد الوليدات. راه 18 سنه، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. واش راكم عارفين شكون اللي جاي اليوم اعطانا يد المساعده؟ ناس ما عندهاش لا اله الا الله محمد رسول الله، ما تعرفهاش وجات عطاتنا يد المساعده ورحمتنا ورحمه الامهات، وجات عطاتهم واحد الامل باش انهم ينوضوا غير يتحاوروا مع الامهات اللي راها النار شاعله فيهم. ما كانش يعني شي واحد اللي يهضر معاهم ولا يقول لهم اودي ريح وقول لي ودي واش عندك ولد. صافي داو لنا وليداتنا، هما راهم عارفين وليداتنا فين راهم. يعني ما كانش اللي غادي يقول لك صافي روح. الا وليداتنا محكومين يقولوا لنا وليداتكم محكومين، نستناوهم على واحد الامل. وليداتنا ماتوا يقولوا لنا وليداتكم ماتوا جيبوهم لنا ندفنوهم ونرحموا عليهم. ما داروا معنا حتى شي حاجه. درك حنا نطلبوا من الله ومن الناس المسؤولين ومن هذا الرئيس نتاع الجزائر الجديد بومدين عطى العفو الشامل، انه كل شيء قال المحابسيه اللي كانوا عنده خرجوا. بوتفليقه عطى العفو الشامل، انه ودي كل شيء كاع المحابسيه اللي خرجوا. درك حنا نطلبوا من الله من هذا الرئيس نتاع الجزائر انه يرحم هذوك الوليدات. راه 18 سنه جلاله الملك. احنا في 2020 ووليداتنا راهم تعذبوا ورحنا تعذبنا ووالديهم ماتوا ورحنا راهم ما نعرف راهم شاجيل وحياجيل. درك الله يرحم الوالدين يرحمونا في هذه الوليدات. رحنا والله ما قدينا. والسلام عليكم.